السيد الرئيس، والرئيس، والراضي، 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 راه هذا برلمان ماشي سوق. احترم القانون، احترم القانون، ما احترمتيش القانون. تديروا واحد الحملة وكتجمعوهم من البيوت اللي ولكن هما هذوك التقنيات راه شافوا ال marché اللي ديال فرنسا ديال السلومات اللي تعطى بالميا الميا الميا ليه الخيا بالمطا بالمرسى اللي غادي تكون اكبر مرسى افريقية، وغادي يجيو المستثمرون هما اللي غادي يجيو. إضافة إلى المآثر التاريخية والفولكلورية الشعبية المتنوعة وبلوحات متنوعة ثقافية ووحدات والواحات وين مذكور ببركها المائي الساحر ومغارة واد بن المغاير وواد ألو عفوا والغلات الفلاحية وجرأتهم ومبادرتهم الشجاعة والغلات الفلاحية وجرأتهم ومبادرتهم الشجاعة والمشتغلين في حقله سواء. الو، شكرا السيد الرئيس. لاحظوا بانه الناس اللي ماتوا هذه 100 سنة الا فاقوا غادي يلقاو 4 المستشفيات اللي خلاو هما اللي بقاو. مستشفى الانطاكي باقي هو معفن، بنوزو معفن، بنو طفيل معفن، مكرفص. السيدة النائبة جدا وحده غير بغات تولدها، الراجل تيقول لك ولدات غير تصبو بحال المشا غير في الدص. يا فينا وزارة الصحة. ماشي شغلك السيد الرئيس، ماشي شغلك، ماشي شغلك، هذه الفوضى هذه الحكومة، السيد الرئيس ماشي شغلك، خلوني نتكلم ولا لا؟ الملك ولا كان شي وزير عنده شي ارجوك الملك وما ندخلوش في النقاش الثنائي الله يخليك. مع الوكيل الملك قدر على قد كلامك سير وقت تخدم الوكيل. لا توجد اي وثيقة، اذا كانت شي حاجة سير عند الوكيل الملك، سير سيدي قدم على الوكيل الملك، سير سيدي قدم. كأنه في المغرب ما عندناش هذه الظاهرة نهائيا ديال الاستغلال الجنسي للأطفال. المغاربة لا يقومون أبدا بالاستغلال الجنسي. سمحوا لي الله يخليكم، سمحوا لي. يكون البرلمان غدا ونجيو رفعوا الصوت والسب والشتم والكلام بدون مسؤولية، يعني هذه الطريقة ديال الديمقراطية راه ما كاينة حتى شي بلاد. شوف الله يخليك، بغيتي تخرج خرج ولكن اجلس. شكرا السيد الوزير المحترم على الإيضاحات اللي هي من طبيعة الحال هي مغلوطة بجميع المقاييس. قال إنه لا يمكن أن نستمر في هذه الظروف، لا يمكن أن نستمر في هذا الجو الغير الملائم.